هذا شو اسمه الشارع؟ هذا شارع جسر الايطالي. شارع جسر الايطالي. بس والله هاي التماثيل حلوة لو نصورها. بس اصبر اصبر اصبر، تجي هسه راح نشخط لها. هسه راح نصعد الجسر الايطالي بالبصرة. جسر يعبر على التنومه. على التنومه؟ اوكي يلا صور بشكل واضح فوق من فوق، منظر عجيب. تصور من فوق. صعد لحظة، مو هسه مو هسه، خليك. واو واو واو، كلها صعدة، هاي صعدة قوية. صور النوب يسرى مو يمنى، تريد واحنا راجعين هسه صور يمنى، النوب من ترجع صور. ما يبين كل شيء. شو ما يبين؟ بس قلابات. بس بعدين واحنا راجعين. لا بالنهار، بالنهار افضل. لحظة صور قدام هسه، صور صور صور. هاي هسه هسه صور انت نازل. حلوة. صفنا من شوف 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 صورية السيارات حلوة بس ما مبينة. احنا بداخل التنومه. دخلنا التنومه. ايه نروح نمشي على الشط مال التنومه. بس مرة ثانية. اوقف لا صور. لا هذا كيف كمل. كمل جسر واحد. نزل الجامع.